السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أهلا بكم في قناتنا جوديز انجلش وورلد. معكم مس إيمان وبرحب بكل متعلمي اللغة الإنجليزية في كل المراحل وكل المستويات. بشكركم جدا جدا على تعليقاتكم ودعمكم، جزاكم الله عنا خير الجزاء. فيديو النهاردة إن شاء الله هنتعلم إزاي نسأل عن الوقت بطريقة جدا مبسطة، وكمان هنعرف معلومات كتير جدا عن كلمة الوقت وما يندرج تحتها من ألفاظ ومصطلحات. يا رب الفيديو إن شاء الله يعجبكم، ومنتظرة رأيكم في التعليقات لأنه فعلا بيحفزني، ويا ريت التعليق يكون في المحتوى ويكون معلومة أنت استفدتها بحقيقي، علشان ده فعلا هو ده اللي بيحفزنا للاستمرار. وهيا نبدأ على بركة الله. مبدئيا الوقت معناه time time time. طيب هو احنا بنعرف اصلا الوقت عن طريق ايه؟ عن طريق watch اللي هي ساعة اليد، clock اللي هي ساعة الحائط، alarm clock اللي هو المنبه، وكمان طبعا كلنا في 2022 معانا smart watch اللي هي الساعة الذكية اللي ممكن ندخل عليها apps تطبيقات وكمان خط تليفون وكده. تمام. يبقى عندنا watch clock alarm clock smart watch، دول طرق بنعرف من خلالهم ايه التايم، او بمنتهى البساطة عن طريق our phone، من خلال الفون بتاعنا بنعرف التايم، صح كده؟ وكمان عندنا التايمر اللي هو ايه؟ التوقيت اللي ممكن اعمله توقيت تنازلي، واللي هي طبعا بنقول عليها الستوب واتش. كل دي الطرق اللي بنعرف من خلالها التايم. طيب ازاي بقى نسأل عن التايم؟ قبل ما نسأل عنه لازم نعرف شوية مصطلحات كده مهمة جدا لازم نعرفها. أولا ساعة يعني hour. an hour has 60 minutes. hour يعني ايه طبعا؟ يعني ساعة 60 دقيقة. تمام. طيب الدقيقة a minute has 60 seconds. seconds يعني ثواني، الدقيقة فيها 60 ثانية. اوكي تمام. طيب كلمة لحظة بقى معناها moment أقول لك انتظر لحظة wait a moment يعني انتظرني لحظة. أوكي تمام. كده عرفنا بنعرف الوقت عن طريق إيه، وبعض الألفاظ اللي مهم جدا أكون عارفاها اللي هي hour و minute second وكمان كلمة moment. أوكي كل ده مصطلحات موجودة داخل كلمة أو بتندرج تحت مصطلح time اللي هو الوقت. أوكي برافو عليكم. هنبتدي بقى بعد كده نسأل على التايم. أنا بقى عاوزة أسأل الساعة كام دلوقتي؟ هسألها بطرق كتير. أسهل طريقة اللي هي what is the time. what's the time what's the time what's the time يعني ما هو الوقت؟ ما هو الوقت الآن؟ what's the time now what's the time now. أوكي. أو هنسأل بطريقة تانية وهنقول إيه what time is it. what time is it now. what time is it now يعني ما الوقت الآن، بنفس المعنى ونفس الاستخدام، ولكن what time بتكون أشمل شوية. أشمل ليه؟ لأني ممكن أستخدمها للسؤال عن أي موعد، مش بس دلوقتي الآن لأ، عن أي موعد. يعني مثلا أنا عاوزة أعرف ميعاد الدرس بتاعي فهقول what time is the lesson. طيب ميعاد الماتش مثلا what time is the match. what time is the movie and so on. اوكي يبقى what time is it أو what is the time now للسؤال عن الوقت في الوقت المحدد اللي احنا فيه بنتكلم فيه. اوكي تمام. لو لسه مكمل معانا ومستفيد من الفيديو يا ريت ما تنساش اللايك، ولو لسه مش مشترك يا ريت تشرفنا بالاشتراك. تعالوا نحل مع بعض الموقف ده. Your friend recommend a movie on TV. صديقك بيرشح لك مشاهدة فيلم على التلفاز. اوكي. Ask him about the time. انت مش عارف الفيلم هيجي امتى. يلا نفكر كده، قدامنا 10 ثواني. تمام. هنا الإجابة طبعا هتبقى ايه؟ What time is the movie. What time is the movie. What time is the movie. ممكن كمان أقول له ايه؟ What time is it on. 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 بيقول لك ايه؟ I recommend a fantastic film on TV. فأنت هتقول له ايه؟ What time is it on. هو هيجي امتى؟ هيجي الساعة كام؟ يبقى what time is the movie أو what time is it on. اوكي.
ونكتفي بهذا القدر إن شاء الله في الفيديو ده استعدادا للفيديو القادم اللي هنتعلم فيه إزاي نجاوب عن الوقت بالتفصيل إن شاء الله بطرق كتير. هيبقى فيديو قوي جدا، فمحتاجة إن انتوا تذاكروا الفيديو ده كويس جدا، ويا ريت فضلا وليس أمرا تكتبوا لي في الكومنتس انتوا استفدتوا ايه من الفيديو ده. ولو سمحتوا هو ده اللي بيقوي المحتوى، بيخلي اليوتيوب يقترحه للآخرين، فما تبخلوش علينا باللايك وبالاشتراك في القناة وبمشاركة الفيديو مع أصدقائكم وبالتعليق لو سمحتوا داخل المحتوى. وأكرر الموضوع تاني، لو سمحتوا علقوا تعليق لائق بالمحتوى. وجزاكم الله خيرا، وبحبكم في الله جدا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.